بصراحة اللي بهذا العمر ويكتب وصيته احسه طالع من جو الشباب، بس اقول بعدني شاب. يكتب وصيته؟ هيك شيء. انت كاتب وصيته؟ تقول خاف اموت وهاي دنيا، لا تسوي اشياء قايل لك عليها، خلها ببالها الوصية ولا يوهمونك هلك وتعب عليك. الله. وبين فترة وفترة مرلي ولا تتيه قبر بعيونك مناير، ولا تشك ثوبك علي تدرين غار، ولا تطلع شعره من ذيك الضفاير. صلاتك. هاي المرحلة الأخيرة من الغيرة؟ لا، يمكن المراحل الأولى. الغيرة غير موضوع.